بسم الله الرحمن الرحيم، الصلاة والسلام على سيدنا محمد. ديما كالعادة خاوتي ربحوا الصلاة على النبي صلى الله عليه وسلم. اليوم راه le 12 افريل، اليوم رانا العشية، راهي الساعة 5 تاع العشية. سلعة خشينة عندنا، الله يبارك، عندنا سلعة خشينة، بسم الله وما شاء الله، اللهم زد وبارك، الله يبارك فيها الألوان ما شاء الله. شوفوا الله يبارك الصردي، الصردي الله يبارك ما شاء الله، فيها ياسر، فيها ياسر، قريب 20 حبة والله أكثر من 20 هكذا. شوفوا الألوان الله يبارك، شوف الله يبارك الصردي، فيها الأضرع، فيها ألوان ما شاء الله. وكان عندنا 50 راس، عندنا 50 خروف، سلعة خشينة، العيوب ما فيهاش، فيها الفرطاس، فيها المقران، فيها الكحل، فيها الصردي، الله يبارك، العيوب ما كانش. القر الله يبارك خير ربي. هاي السلعة ما شاء الله خشينة، الله يبارك. هاي السلعة خاوتي، شوفوا الطول تاع الخروف الله يبارك، الحجم تاعو الله يبارك. هاي السلعة قوة الله يبارك، اللحم ميزان، فيها ميزان كبير، سلعة صافية تاع عيد، بسم الله ما شاء الله. هاي خاوتي سلعة، سوقنا مفتاح، سوقنا دحمة، خلي السلعة المال يشوفوه، راني نبعد لكم شوية. ايوا هاي السلعة خاوتي، numéro téléphone 06 76 86 79 60، 05 59 42 55 64، المكان تقرت. هاي السلعة خاوتي، سلعة صافية، بسم الله ما شاء الله، سلعة خير ربي الله يبارك. ها سلعة ما شاء الله، وكان مرحبا بكم خاوتي، سلعة راهي خشينة ياسر هذه خاوتي. ها مرحبا بكم.